السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من تكنو في الفئة السعرية الاقتصادية، وهو التكنو سبارك 20 برو بلس. موبايل بمواصفات رائعة جدا وسعر في المتناول. هنعرف كل شيء حرفيا عن الموبايل، وهنعرف إذا كان يستحق الشراء فعلا ولا لأ. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدا اولا بالمواصفات العاديه للتكنو سبارك 20 برو بلس، والبدايه مع التصميم. الموبايل مصنوع من خامات بلاستيكيه سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهه الاماميه طبعا مصنوعه من الازاز. والموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار بتقييم IP53. اما ابعاد الموبايل: الطول 164.7 مللي، والعرض 75 مللي، والسمك 7.6 مللي. الحقيقه التصميم رائع وشيك وما فيهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G، وبيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحه الخارجيه. والموبايل بيدعم بصمه الاصبع موجوده في الشاشه، وبيدعم خاصيه التعرف على الوجه او بصمه الوجه. وكمان الموبايل بيدعم خاصيه NFC للدفع الالكتروني الذكي او نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصيه AutoG لنقل الملفات عن طريق فلاشه خارجيه من خلال منفذ الشحن. والموبايل بيدعم راديو FM، وبيدعم صوت الستيريو علشان الصوت يكون قوي وواضح. وبيدعم مقياس التسارع والتقارب والبوصله وجيروسكوب، ونظام التشغيل اندرويد 14 مع واجهه HiOS 14. دي المواصفات العادية اللي موجودة في التكنو سبارك 20 برو بلس. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الأداء. والبداية مع البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي أمبير، وشاحن سريع بقوة 33 واط هيشحن في وقت قليل، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية هتقدم أداء قوي في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتستخدم الموبايل في الألعاب أو في أي استخدام زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور أو الحاجات اللي زي كده. البطارية ما فيهاش أي مشاكل. أما مساحة تخزين التكنو سبارك 20 برو بلس: الموبايل بنسخة وحيدة رام 8 جيجا، وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. نيجي بقى لشاشة الموبايل، واللي بتكون من نوع الأموليد، شاشة قوية بحجم 6.7 بوصة بجودة الفول اتش دي بلس بدقة 1080 بكسل في 2436 بكسل مع معدل تحديث 120 هرتز. هيفرق في سرعة الاستجابة بشكل كبير، وخاصة في الألعاب التقيلة. وكثافة بكسلات 393 بكسل لكل بوصة. ومعدل السطوع 1000 شمع علشان الشاشة تكون فائقة الوضوح خاصة في ضوء النهار وتحت أشعة الشمس. وطبعا الشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة بالأرقام وعمليا هتقدم أداء رائع وقوي في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي أو كول اوف ديوتي أو فري فاير، أو حتى في ألعاب البلاي ستيشن. وكمان بتقدم أداء رائع في الاستخدامات العادية أو التصفحات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور. بتقدم أداء قوي لأنها من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير. أما عن أداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي من شركة ميديا تك هيليو جي 99 ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج بيقدم أداء قوي وسريع في كل الاستخدامات، سواء في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي أو كول اوف ديوتي أو الحاجات اللي زي كده. وكمان في الاستخدامات العادية المعالج بيقدم أداء سريع وسلس. وكمان في التصوير بيقدم صورة روعة ورايقة. هيجي واحد هيقول لي المعالج داخل له بالتصوير، هقول لك بكل بساطة يا صديقي العزيز ان المعالج هو عقل الجهاز، هو الآمر الناهي في كل شيء حرفيا. نيجي بقى لكاميرات التكنو سبارك 20 برو بلس، والبداية مع الكاميرا الأمامية، واللي بتكون بدقة 32 ميجا بكسل بفتحة عدسة 2.2، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاء 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية أو كاميرا السيلفي من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء رائع من حيث الجودة والألوان. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 108 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، والكاميرا الثانية للعزل والبورتريه. طبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتصوير الليلي والتصوير البطيء، وبتدعم المؤقت الذاتي وإشارة الكف والالتقاط المتتابع والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي. وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة ال 2K بدقة 1440 بكسل بمعدل التقاط 30 و60 إطار في الثانية. الكاميرات الخلفية من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء رائع حرفيا من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة ما فيهاش أي مشاكل. أما ألوان التكنو سبارك 20 برو بلس: الموبايل بأربع ألوان بالأخضر، ودي نسخة من الجلد والذهبي والأسود والأبيض زي ما هو واضح قدام حضراتكم.
نيجي بقى للخلاصة واللي من خلالها هتعرف إذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لأ، هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، التكنو سبارك 20 برو بلس من أفضل الموبايلات اللي هتشوفها في الفئة السعرية الاقتصادية، لأن بكل بساطة الشاشة قوية من نوع الأموليد بجودة عالية مع معدل تحديث 120 هرتز، فكل ده بيفرق في سرعة الشاشة بشكل كبير. وكمان المعالج من المعالجات الرائعة في الفئة السعرية الاقتصادية، والكاميرات برضو بتقدم اداء رائع حرفيا من حيث الجوده والالوان، سواء الكاميرا الاماميه او الكاميرات الخلفيه. يعني من الاخر الموبايل هيقدم لك قيمه مقابل سعر، ومش هتندم لو اشتريته ان شاء الله. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر التكنو سبارك 20 برو بلس. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الوحيده رام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت بحوالي 165 دولار امريكي، يعني بالمصري 6000 جنيه. والسعر في مصر هيختلف كتير بسبب الازمه الاقتصاديه. اما سعر الموبايل بالسعودي 600 ريال، وبالمغربي 1740 درهم. اما سعر الموبايل بالجزائري 34143 دينار، والسعر بالكويتي 50 دينار، والسعر في الأردن 115 دينار، وأخيرا السعر في فلسطين الحبيبة 795 شيكل. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربية زي ما قلت لكم يا أصدقائي. لو حابين تعرفوا السعر بأي عملة سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. وحاجة مهمة جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزيادة أو النقصان على حسب الدولة أو على حسب الأسواق. وبس كده، يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.